بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا بكم في قناتي يوميات وميح. وحشوني كتير. فيديو بقى النهارده ان شاء الله فيديو كده تحفيزي، كله نشاط وطاقة ايجابية. فما تنسينيش في الاعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس. عايزه اقولك ان السجاده اللي انت شفتيها دي اخر سجاده في غسيل السجاجيد بتاعي. الحمد لله مسكت الشقه، حميتها حمومه كده من اللي هي يعني تنظيف عميق، وده كان اخر حاجة في التنظيفات بتاعتي. حبيت بقى اصورها لك عشان تتحمسي لو انت لسه ما عملتيش الشقة. وكانت دي كمية السجاجيد بتاعتي اللي انا غسلاها، اخر واحدة زي ما قلت لك على الحبل. وكمان هنا بقى شهد اهي مسكت الحيطة بالزعافة، وانا بقى هاخد كل اللي انتوا شايفينه ده، الستاير والمفارش وكمان الديفريزر فكيته زي ما انتوا شايفينه، وكمان هغسله لاني دخلت بقى الشتاء وعايزين بقى نفرش الشقة ونتدفى. فان شاء الله كده ما تقلقيش، والفيديو بتاعي النهارده ان شاء الله هيعجبك وكله كده نشاط. عايزه اقولك ان المطبخ هنا انا كنت عاملاه قبلها بيوم، غسله الشفاط بالشباك وكمان السيراميك والبوتاجاز والمطبخ، وكان زي الفل. بس متعرفيش ايه اللي قلب كيانه. انتوا عارفين المطبخ ما بيخلص، وان انت تقولي انا عملت المطبخ وخلصته، لا هو ما بيخلص. اول حاجه بقى هعملها علشان الوقت ما يسرحش بيا والهي نفسي كده والاقي نفسي الوقت جري بيا، هعمل اي حاجه. طبعا غدا سريع، هنعمل مكرونه وبانيه. اول حاجه هدبل البانيه، هغسله وادبله وهعمل التسبيكه وهغسل بقى المواعين، لان كل ما ادخل المطبخ احس كده ان هو ايه، لا اقعدي، يعني انتوا عارفين بقى اللي ايه، حد والنبي اقعدي ما تعمليش حاجه الدنيا برد. وفعلا في اليوم ده اللي هو يعتبر انا شقتي عملتها 3 ايام، يومين تنظيفات او لا يا ربي 4 ايام، 3 ايام تنفيضات وغسيل وميه وبهدله، واليوم الرابع فرش وهدوء وراحه نفسيه. حبيت بقى اشاركك معايا كده اخر روتين في الشقه، وهقولك يعني ازاي ان انت تعملي وما ما تخليش اي طاقه سلبيه تاثر عليكي او تديكي كده ايه حاجه كده، لا اما الدنيا برد، لا خلاص بقى الشتا دخلت اعمليها من على الوش. صدقيني لا، اتعبي يومين 3 وارتاحي شهرين 3، يعني معدل كل يوم هتتعبيه هترتاحي قصاده شهر. مش بمعنى شهر ان انت هتقعدي تقولي لا انا هرتاح شهر مش هعمل حاجه، لا، ان انت هتبقي ايدك في الشقه اول باول. نضف بردك التنظيف بتاعنا الاسبوعي او الشهري. المهم ان انت هتعمليها تنظيف عميق من جوه، اللي هو من جوه لبره، ان تحت السراير، جوه الدواليب، جوه الادراج، فوق الدولاب، فوق النيش، تحت الانتريه. هتصبني لو في مثلا حيطان كده ملطشه من الاولاد، المهم هتديها كده تنظيفه وتلميعه كده حلوه بنت ناس تقعدي عليها فتره طويله. اول حاجه بقى بصوا، انا هنا البانيه طبعا زي ما انتم عارفين يعني تتبيله بانيه كده عاديه، حط شويه خل. الاكل طول ما انت معاكي اولاد لازم طبعا البيت يكون فيه اكل، فلازم تهتمي اول حاجه تعملي لقمه تحطيها في المطبخ في اي وقت. بقى اي حد هيبقى جعان هيلقى لقمه ياكلها، بالذات لما تكوني انت قلبه الشقه زي ما انتم شفتوا كده. يعني الشقه كانت ما شاء الله يعني حالها ما يسرش خالص. بس عايزه اقولك الصراحه مسكتها حمومه يعني خلاص بقى، يعني انا كنت جبت اخري منها، بس اللي كان حيشني او اتاخرت لغايه دلوقتي احنا في شهر 11. انا طول عمري بعمل شقتي في شهر 10 اول 10، بس انا كنت تعبانه عندي نزله برد جامده وزي ما انتوا عارفين، فهو ده اللي اخرني. دخلت بقى المطبخ زي ما انتوا شايفين كده في الاول الكلام كان شكله عامل ازاي، وكان مضايقني او كان مخلي كده نفسيتي تعبانه. هغسل بقى المواعين وبخيت البوتاجاز عندي والله انا كنت غسلها قبلها بيوم كله من بره لجوه، بس اللبن يعتبر فار مرتين بالليل والصبح، فعمل سياط وعمل البهدله اللي انتوا شايفينها. غسلت بقى الاطباق والكوبايات والحاجات اللي انتوا عارفينها، فاضل الحلتين دول هغسلهم واللبانات واخش على البوتاجاز. عايزه اقولك ان انا شغلت الغساله شهدي بره بالزعاف للحيطان، وقلت لها كمان تلمع الشبابيك والبلكونه. بالنسبه للحيطان كانت خلاص اتعملت، وحاجات بقى التقيله زي الديفريزر فوق النيش، الستاير، الغسيل، الحاجات دي طبعا دي عليا انا، هي بتعمل اللي تقدر عليه.
هنا بقى عايزه اقولك بصي البوتاجاز ان انا مسكته غسلته، وعايزه اقولك كمان ان لما تكوني غسلاه بالباور او بالكلين بردك لازم تغسليه بشويه فري بعد كده عشان يديله لمعه، ان الفري هو اللي هيدير لمعه ويديه الستانلس بتاعه كده، تحسي كده ان هو بيبرق. هنا خلاص غسلت البوتاجاز بتاعي وهنشفه، وكمان غسلت العيون غسله كده حلوه. الحاجات السوداء اللي انتوا شايفينها دي حروق من البوتاجاز ذات نفسه. ايام ما كنت مركبه غاز في الشقه التانية، يعني قبل الشقه دي كان الغاز بيسرب من تحت الساق فحرق لي البوتاجاز ذات نفسه من جوه. بس الحمد لله يعني انا بردك على قد ما بقدر بعمل فيه، بس بيجي يعني هو اللون ده ما بيطلعش خالص، دي مش وساخه يعني، ده الساق ذات نفسه محروق. وهنا بقى هغسل الطماطم، وعايزه اقول لك الطماطم ما شاء الله يعني ب 12 جنيه، فالحمد لله يعني ربنا يلطف بينا. بس بدايل حقها موجود، يبقى نقول ايه الف حمد وشكر. ودايما ربنا بيبارك في القليل، يعني لما بتجيبي 2-3 كيلو بتحسي ان انت طبختي بيهم حاجات كتير، عن ما كنا بنجيب ال5 كيلو او ال6 كيلو ب20 جنيه ونرميهم في التلاجة، وساعات نرمي نصهم كمان، اللي اتفعصت واللي باظت واللي اتركنت. فالحمد لله على كل شيء، ودايما نقول الحمد لله بدل فيه نقول الف حمد والف شكر لك يا رب. هنا بقى حمرت شويه فلفل كده، لان طبعا المكرونه هعملها سباكيتي، فمش قادره بقى احمر بصل والكلام ده، انا عايزه اعمل اكل بس في نفس الوقت ما ياخدش في ايديا شويه، يعني بسرعه بسرعه. حبيت اغسل المواعين الاول والبوتاجاز بتاعي واروق مطبخي، بحيث ان انا اما اروح واجي عليه كده وابص عليه ما يدينيش طاقه سلبيه كده. الله ده المطبخ جميل، يبقى انا هخلص بقى الشقه عشان المطبخ خلاص خلص، يبقى انا كده شقتي رايقه. لان دايما كانت امي الله يرحمها بتقول المطبخ يعني هو اساس البيت، لو المطبخ نضيف يبقى البيت نضيف، لو المطبخ وسخ يبقى المطبخ وسخ. وكمان الغسيل خلص وهاخده اروح انشره، بس قبل ما اروح انشره اقولك على المحلول اللي انا بعمله وبصب بيه كل حاجه ايام التنفيذ. بحط هنا حوالي 2 لتر ميه وحوالي 2-3 كده لهلوبه، هصبن بيه الديب فريزر اهو. واخده الفرشه بتاعت التلاجة او الديب فريزر، والسبونشه دي بردك للتلاجة او الديب فريزر، وكمان الفوطه ديت دايما بحب انشف بيها التلاجة والديب فريزر، يعني عدة غسيل الديب فريزر. عايزه اقولك ان انا هنا كنت خلاص حطيت كمان حاجه الانتريه اللي هي الاكياس كانت لسه ما اتغسلتش، وهحط فوق منها ستاير، واشيل بقى هنا الادراج ادخلها الحمام عشان اغسل الديب فريزر، لاني قلت بقى اغسله هو الاول بردك اخلص منه. زي ما انتوا شايفين حالته كده ما شاء الله يعني متبهدل خالص. دوت تراب، معرفش جاله منين التراب دوت الصراحه. ممكن لو الباب كان مفتوح واحنا بنزعف وانا ما اخدتش بالي. المهم ان هو كده كده هيتغسل يعني. بصي بقى عايزه اقولك شايفه ان البوتاجاز ان الديب فريزر بتاعي على قد ما هو لونه ابيض على قد ايه نضيف ومفيهوش صفار مفيهوش بقع، اني دايما بهتم بيه وبغسله سواء بقى باللهلوبه او بالكرور. الحاجات دي ما بتضرش يعني، ما تخافيش ما تقلقيش منها، المهم ان انت تحافظي عليه. وبعدين عايزه اقولك ان اللهلوبه كمان انا بجيبها دايما بالليمون، بتدي كده نظافه، يعني اصلا ايدي كده كنت حاسه ان ايديا ريحتها جميله وناعمه من ريحه اللهلوبه. هغسل بقى الادراج هنا حطها في الحمام بنفس يعني نفس الخليط دوت، عامله منه بردك اغسل منه الادراج. وهنا بصوا الديفريزر كله اتغسل اهو من بره ومن جوه وبقى زي الفل، ومن الجنب ده ومن بره الباب ومن فوق، بس ناقص جنب واحد اللي هو جنب الحيطه. هشد بقى الديفريزر وهوريك ازاي هغسله. وهنا كنت خلاص انا نشرت الغسيل، وكمان خلعنا الستاير اللي هي بتتغسل في الغساله والستاير اللي بغسلها على ايدي. طب ليه بغسل على ايدي؟ لان الستاير اللي هي فيها الحلق دي اصلا الحلق بيقع لوحده يعني من غير ما تحطيها في الغساله وبيقع. بصوا هنا كمان ظهر من فوق اتغسل، وكمان دلوقتي غسلت كمان الادراج بتاعته وسايباها تصفى. شايفين انا شقتي كلها على البلاط، يعني مفيش حاجه مفروشه. ليه؟ لان لو انت سايبه سجاد في الارض طبعا هيتبهدل، لكن طول ما هي على البلاط طول ما هي هتسهل عليكي ان انت تخرجي براحتك وتغسلي براحتك وتنضفي براحتك. دي نوع الستاير اللي بتتحط في الغساله عادي ما بيجرالهاش حاجه. عايزه اقولك بقى بصوا دوت الصافو اللي هو عمله صافو
شركة اريال عملت صافو للغسالات اللي هي فوق اوتوماتيك. عايزه اقولك نظافة، ريحة، وكمان يعني مش قادرة اقولك بيخلي الحاجة ريحتها ونظافتها قد ايه جميلة. جربيه ومش هتندمي. كانت التسبيكة بتاعتي شايفين ما شاء الله بدأت ان هي تتسبك، وكل ده وانا شغالة بردك يعني ايه، يعني ايدي في كذا حاجة. وحسيت ان انا في اليوم ده انجزت كتير، لان ده كان يعتبر اخر يوم في التنظيفات. تاني يوم بقى ان شاء الله قمت من النوم على طول، شربنا الشاي وبدأت ان انا افرش. همسح بقى ظهر تحتيه، وعايزة اجيب الاسبونشة دلوقتي. شايفين الوساخة اللي على الحيطة دي هغسلها، مش بعدي حاجة لان انا بعمل نظافة يعني عميقة. فانا بصوا اي حاجة قدامي لازما هعملها، مش هقول لا بقى خلاص انا تعبت او مش مهم، لا، كله اول باول لازم تنضفيه وتاخديه بحيث ان انت مترجعيلوش تاني. عايزه اقولك بصوا الحيطه اللي هي البيج دي اللي جنبيه، يحيى كان عاملها بالاقلام وجيت صبنتها بقت باللون ده. فانا قررت خلاص انا مش هصبن اي حيطه تاني، ان شاء الله بقى ربنا يسهل ونبقى ندهنها كده. الديب فريزر نضيف ورا منه، والجنب ده كمان اهو اتغسل اللي هو بيبقى جنب الحيطه وبقى زي الفل. دخلت بقى للستاير اللي انا بغسلها على ايدي. عايزه اقولك ان انا هنا بالاول بحطها في ميه كده وانقعها، وبعد شويه باجي اشيلها من الميه ديت، وهتشوفي معايا الميه قد ايه لونها وسخ قوي وكلها تراب. هنروح بس دلوقتي بصوا حطيت الكومودينو وهطلع بقى الشعبة عشان انضف فوق ظهر النيش، وانضف كمان الحيطه اللي فوقيه عشان شادي معرفتش تجيبها بالزعافه. هنا بصوا نزلت كل حاجه ورجعت نضفت ورصيتها على نظافه وبشكل كده انيق بحيث ان هي متبقاش باينه منعكشه. رجعت بقى تاني للحمام، وكانت الميه بصوا بقى لونها عامل ازاي. طبعا انا بوريكي بس كده لمحات اني مش بعرف ان انا اعمل واصور في نفس الوقت. فاكيد طبعا انت بقى هتتخيلي بقى ايه اللي حصل. هنا بقى بصوا هعمل الخليط اللي انا بقى بغسل فيه، اللي هو عبارة عن صافو، لهلوبة، مادة اللي هي المبيضة او مزيل بقع من عندي بتاع الصابون. تقولوا عايزة مزيل بقع او مادة اي حاجة، يعني هي تقريبا اسمها مادة او مزيل بقع. بحطها بقى كده، وطبعا عشان انا هغسلها على ايدي فلازما احط حاجة وكرور كمان الوان، لازما احط حاجة كده قوية تنضفها. هسيبها ساعة يعني عشان تتنقع، وبعد كده هغسلها على ايديا كده وان شاء الله هتكون زي الفل. هنا بقى خلاص هسلق بقى المكرونة واحضر للبانيه بتاعي، لان كنا خلاص يعني عايزة اقول لكم جوعنا يعني، وكمان بابانا كمان قرب يجي، فكان الاكل يعني كان لازم خلاص يتعمل. هعمل بقى البانيه. هنا بصوا البانيه هنا طبعا عشان مدبلاه بالبصل وكده، فالبصلة دي ميتها انا هتخلص بقى من مية البصلة دي عشان احطه في البيض واللبن اللي انا عاملاه ده، واعمله في البقسماط ونقليه ان شاء الله. عايزه اقولك كمان ان اما تحطي كمان البيض مع اللبن كده وتدلقيه عليه وتسيبيه شويه بيخلي لك البانيه بتاعك طري، وبعدين لما بيستوي ما بيبقاش مجلد. تقطمي يعني البانيه بتحسي ان هو ايه يتقسم معاكي كده، وكمان تحسي بطراوته. فاهمين قصدي؟ فحبيت اقولك المعلومه دي، فعلا انا كده بعمله واركنه حوالي ربع ساعه 10 دقايق عقبال ما تجهزي البقسماط بتاعك تولعي على الزيت. هتحسي بفرق جامد، جربيه صدقيني وهيطلع معاكي حلو قوي. وكمان عايزه اقولك حطي معلقه كركم على البقسماط او على الفيجيتار اللي انتي بتقلي بيه. حاولي تدخلي الكركم في معظم الاكلات او التتبيلات. الكركم حلو قوي، بيقوي المناعه وبيمنع كمان امراض كتيره قوي. بس هنا بقى هعمل البانيه بتاعي هدبله عادي بالبقسماط وهنقليه، وكمان خلاص كده بقى ايه الاكل بتاعنا هيكون جاهز وهنتغدى. وكمان انا خلصت شقتي، يعني عايزه اقولك ان في الوقت ده كنت خلاص خلصت كل حاجه، غسلت الستاير وسايباها تتصفى لان طبعا هتخر. بص بقى منظر الاكل يعني جعت جعت تاني. فعجبك بقى الفيديو بتاعي ما تنسينيش في الاعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس. دي حاجة التانية عايزة اقولك ان يعني انا كده خلاص خلصت كل حاجة، يعني كده هننام ونقوم ان شاء الله نعيشنا وكلنا عمر
نفرش. فحبيت بقى اوريكي كده واديكي لمحة على الحاجات اللي انا عملتها. فمتنسينيش بقى وتدعميني، وان شاء الله انتظري فيديو تاني هيكون فيه بقى الفرش النهائي للشقة، وتقولوا لي رأيكم في التجهيزات وتقولوا لي رأيكم في الفرش. فعجبك الفيديو متنسينيش في الاعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. بحبك في الله.